السلام عليكم ورحمة الله وبركاته التلاميذ سبابيوف وأغاب ماشي مشكل بحال ان شاء الله نديرو الكور ديال الباراليلوغرام نعطيكم لاستيس او كيفاش تفهموه. هنا جيت انا باش نشرح لكم، ما جيتش باش نكتب لكم باش تفهموا اكثر. هنا الباراليلوغرام داكور ديال ديفينيسيون باراليلوغرام. شنو هو الباراليلوغرام؟ هو ايتان كادرولاتير هي سي كوتي اوبوزي باراليل دو ار دو. مهم باش نركزوا. قال سي كونتر لو كادريلاتير امبيسيدي دان باراليلوغرام. دونك شوف هنا معايا دونك باراليلوغرام دابا هاد ا بي سي دي ياك. دونك هاد ا بي اش كيدير مع هاد دي سي؟ كيدير مع راهما باراليل، ديما ديرهم باراليل ويكونوا متقايسين، يعني لا ديستونس اللي كاين هنا هي اللي كاينه، المسافه اللي كاين من هنا حتى هنا كتساوي هذا داكور. وهذا عاوتاني هاد بي سي خاص يكون باراليل مع ا دي، ويكون هاد المسافه كتساوي هاد المسافه، ومن تم كتكون حصلتي على باراليلوغرام كيكون ديكالي بحال هكا. فهمتي؟ هذا كيكون هاك وهذا كيكون هاك، كيكون ديكالي كما كتشوف في الفيغير. دابا نشوفو السونتر سيميتري دان باراليلوغرام، ها هي المهمه. دونك هنايا قال لك هنا سونتر دو سيميتري دان باراليلوغرام داكور. قال لك ان باراليلوغرام à un centre de symétrie le point d'intersection des diagonales. les diagonales هما هذا هو هاد بي دي وهاد ا سي، وهاد او هو لا سيميتري ديالو، هو المركز ديالو. اجي نشوفوا هاد المعلومات هادو. قالك اون دي كو ا بي سي دي est un parallélogramme de centre O. دونك هاد ا بي سي دي شنو هو وعنده السونتر ديالو او، هو سي ان باراليلوغرام داكور. قالك لو سونتر ديالو هو او. قالك سي شنو هي السي؟ سي هي السيميتري ديال ا بارابور ا. رجعوا للدرس اللي درت لكم الاول كيهضر على لي سيميتري سونترال. دونك و دي سيميتري ديال بي بارابور او. عاوتاني سي دي، هاي شتي السي دي شنو هي؟ قطعه ان سيغمو. السيميتري ديال هاد السيغمو هو بارابور هاد او، هذا هو السيميتري ديال ا دي، يعني السيميتري ديال هذا بارابور السونتر او هو هاد ا بي. مزيان. والسيميتري ديال ا دي بارابور هاد السونتر هذا هو اش؟ هو بي سي. مفهوم داكشي؟ واضح جدا. مكاينش حاجه اخرى، ولكن ديما نلاحظوا ان هذا كيكون باراليل مع هذا، وهذا كيكون باراليل مع هذا، والمسافه اللي كتكون هي اللي كتكون هنا، والمسافه اللي كتكون هنا ولا هي اللي كتكون هنا، وهذا كيتسموا لي دياغونال دي باراليلوغرام. ونشوفوا خوتي العزاز نشوفوا واحد اشكال اخرى. لوزونج هو المعين. قال شنو هو لوزونج؟ هو ايتان كادريلاتير كي تو سي كوتي دو لا ميم لونغور. معناتها هذا هو المعين، هو لوزونج. شتي ا بي سي دي. قال لك هنايا هاد الاضلاع ديالو هاد الكوتي هذا كيساوي هذا وكيتساووا هما بربع، شي كيساوي شي. هو غير شتي الشكل ديالو كيفاش داير. هاد الشكل ديالو هو اللي مخلاه كيتسمى لوزونج داكور. قال لك سي كوتي سون دو ميم لونغور دو ا دو، سي دونك باراليلوغرام بارتيكولي. هو كوم ان هو بحال قلت كيما شفنا في نفس الفيديو باراليلوغرام داكور. نشوفوا الكاري عاوتاني. الكاري شنو هو الكاري؟ هو ايتان كادريلاتي كي تو سي زونغل دو دغوا. يعني قال لك هذا الكاري باش معروف عنده هاد الزوايا بربعه قائمين يعني دغوا، وعنده الاضلاع ديالو متساويه، هذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا. فهمت؟ هذا هو الكاري. نشوفوا هنا le rectangle, le losange et le carré sont des parallélogrammes particuliers. هنا قال لك هذا الريكتونغل المستطيل واللونج معين والمربع، يعني الكاري سون دي باراليلوغرام particuliers. فهمتي؟ ils ont donc les propriétés centre de symétrie, point d'intersection, leur diagonale, côté opposé, même longueur 2 à 2. ماشي مشكل. قال لك نشوف هاد البروبريتي. شوف هذا هذا ريكتونغل. الريكتونغل مستطيل. شتي كيفاش داير هو ريكتونغل؟ هادو هما لي دياغونال ديالو. هذا دياغونال، هذا دياغونال. عندك هذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا، ولكن هذا راه ما كيساويش هذا. فهمتي؟ عنده لي زونغل دغوا داكور.
نشوفوا لوزونج. لوزونج شتي كيفاش داير؟ عندك هاد لو دياغونال بيربونديكولير لا دياغونال، داكوغ. دونك هذا وهما بربعة كيكونوا متساويين، هذا كيساوي هذا، هذا كيساوي هذا، تو سامبلومون كنظن هاد لونغول هنا دغوال. قالك هنا شنو هو لوزونج؟ هو سي ان كوادريلاتير ايتا لوزونج الوغ سي دياغونال سون بيربونديكولير، يعني ما من بيربونديكولير يعني هذا عمود على هذا. خوتي تبارك الله عليكم، نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الماجي، بالتوفيق ان شاء الله.